السلام عليكم. نشوفوا في هذا الفيديو واحد cheminée في les régions de Rabat هرهورة. Donc un cheminée، ال particularité ديالو بان السيد فينا و aménagea ودار revêtement sol وصبغ، وعاد بغى يدير cheminée، عاد بغى يخدمها. Heureusement بانه في ال plan archi ولا ال plan architectural كان l'emplacement ديال ال cheminée bien défini وباين، والناس خلاو l'emplacement ديالو، mais ما داروش la réservation في la dalle. وهادشي علاش الناس كاع اللي تيتصلوا بيا تنقول لهم ودي حنا on intervient بالنسبة لل cheminée في la partie ديال les gros œuvres. ملي تيكون الانسان تيبني وكيصايب ال dalle وكيدير la séparation بالياجور والطوب، تما كان خصنا نديرو des réservations، وحتى وتنبنيو حتى تيفيني عاد كنجيو نفينيوها ونكملوها. Donc هاد الفيلا مولاها خلا un petit espace ماشي بزاف، donc 1 متر 32، وخصنا نتقبو ال dalle حيت الفيلا كانت عنده cheminée في ال rez-de-chaussée. Donc خدينا les mesures ديالنا و tout ce qui est calcul صايبناه، وخرجنا ب cheminée ب 21 سنتيم كما كتشوفوا هنايا. كنحاول نطراسي مع الدراري الامور. Donc cheminée خارجه ب 21 باش تكون بارزه، وحتى l'habillage ديال فم العافية ولا داك ال contour ديالها يجي باين، يجي خارج بارز، ما يجيش à fleur مع الحيوط ومع الشراجم. Donc كنا commencé حتى على la dalle، هذه la dalle اللي كاينه فوق ال rez-de-chaussée ولا dalle haut rez-de-chaussée. هنا la réservation ديال la conduite، وغنطلعوا بها حتى للسطح وغنفوتو نديباسيو les terrasses بواحد 60 ولا 65 سنتيم كما كنقول toujours، باش الدخان ملي يخرج ما يضربش الا كان شي نشير ولا des حوايج اللي محطوطين pour باش ينشفوا. Donc هنا هذه هي ال cheminée ديالنا. بدينا بدا petite dalle، عندنا بلاصة السيد راه كما متعارف بان خصنا نديرو ال départ ديالنا من شي فوطو ولا من شي image finie اللي كيكون عند مول فيلا كيتمنى تكون بحالها، ومن تما كنبداو الخدمة حنايا. Donc صايبنا la dalle ديالنا، stockage de bois هو الاولاني، كنصيبو la petite dalle، ومن بعد كنبريباريو les conduites ديالنا de fumée. تقبنا la dalle هنايا باش نخرجوها، الحمد لله كانت امور ميسرة ولقينا الامور ما كاين لا poutrelle لا والو، juste الوردي. هنا بدينا كنبريباريو الحجر ديالنا. السيد il a choisi ال pierre réfractaire noire. Bien sûr حنا كنخدمو ب l'original authentique made in فرنسا، اللي معروف بالخاصيات ديالو كما كنشرح ديما في فيديوهات، بانه كياخذ الحرارة بالزربه. ملي كنشعلوا العود ديالنا هو il absorbe la chaleur vite وكيطلقها بشويه، donc ما كيبردش automatiquement، كيسخن لينا l'espace اللي حنا فيه، الصالون ولا هذا، كيسخنونا lentement والمدة كبيره. و bien sûr فيه بزاف ديال الالوان. Généralement الناس كطلب الكحل، حيت ملي كيشعلوا les bûches وهذا ما كيبقاش داك la trace ديال الفحم وديال الحراق ديال العود، ما تيبانش. Par contre في الحمار ولا في الباج ولا في blanc cassé تيبقى ديما ديك la trace ديال العافية كتبقى باينه. Mais كاين des gens qui préfèrent le rouge، هاد روج مراكش والباج حتى هو، وكيديروا des entretiens اللي كنديرهم حتى حنا les cheminées après chaque saison d'utilisation ديالهم. Donc ال cheminée ديالنا بدات تطلع شوية بشويه. حطينا les quatre parties مع الحلق ديالهم، bien sûr مع l'axe في la conduite fumée، مع الامور مضبوطة pour ال fumée باش يكون ال tir ديالو مزيان، حيت الامور كتبان شوية امور عادية، mais il y a des calculs derrière اللي كنحطوا بهم الامور باش تكون cheminée réussite. Donc هنا بدينا تنصايبوا المسائل ديالنا، كنديروا l'habillage، صايبنا ال gabarit تبنايت مرطبناه، والحمد لله الامور غادا مزيان. On a essayé، واخا كانت شي petite difficulté باش كتصايب cheminée والامور مصلوحه والحيوط مصبوغه و les plafonds مقادين والجليج، تيكون un peu difficile، mais مع شوية ديال ال protection مع الميكا من هنا ومن هنا، الحمد لله الامور ما تكرفصاتش الدنيا. هذا la laine باش كنديرو باش كنغطيو la conduite fumée ديالنا على ود la chaleur. كما تنقول toujours، اذا كانت شي صباغه ولا شي حاجة مصبوغه قريبه la conduite، مع الحرارة ديك الصباغه كتبقى تتبوق وتتبقى طيح. من الافضل بان كيكون l'habillage ديال la conduite. هنا حنا طلعناها فتنا في la terrasse تقريبا بواحد 70 75 سنتيمتر، وعين الشتا ديك les ouvertures ما درناهمش في عين الشتا باش ال fumée يخرج مزيان وما تدخلش لينا الشتا في la conduite وتبقى تطفي لينا العافية اذا كانت غادا directe ما كاينش شي coude. ها هي حاولنا باش نصبغوها شوية غير pour la حتى تنشف، عاد ان شاء الله نبروسيديو صباغه. Cheminée هو هذا le gabarit ديالها ولا la forme ديالها finale. ان شاء الله دابا كنبداو نوجدو pour faire le test. هي هادي في l'état final propre في l'emplacement اللي السيد بغاة في l'axe. Bien sûr خرجناها بارزة شوية باش تجي باينة وتجي مفخمه، vu بان عنده الصالون تبارك الله كبير، donc ما خصهاش تكون كبيرة بزاف. وتجي شوية moche، ما خصهاش تكون عاوتاني صغيرة وتبان شوية ضعيفة par rapport l'espace اللي هي فيها. كما تنقول، هذا l'habillage اللي ممكن نديرو من بعد. هذا c'est une cheminée اللي غيكون فيه TV bien sûr، غتكون لاصقه فيه، وكاين l'habillage en marbre ولا en bois كما هاد les versions اللي شفتو معنا. donc هذا هو الموضوع ديال هذا الفيديو. ما تنساوش abonnez، like و partagez الى عجبكم الفيديو مع الاخوان اللي intéressés ب les cheminées ولا la réservation ديالهم، ولا اي معلومة ولا اي conseil يحتاجوها الناس، مرحبا، الهاتف هو في الاسفل. السلام عليكم.